وسهلا بكل متابعي قناتنا على اليوتيوب قناة أرتو العقارية. اليوم احنا متواجدين في قلب اسطنبول وبالتحديد في منطقة تقسيم بمسافة دقيقة واحدة عن شارع الاستقلال، الشارع الغني عن التعريف. اليوم مشروعنا مشروع جدا مهم للاستثمار، وأول وأكبر مشروع للتجديد الحضري في تركيا، وحاصل على جائزة أفضل مشروع للتجديد الحضري في أوروبا في حفل لتوزيع الجوائز الملكية الدولية في 18 في لندن. مشروعنا مشروع تقسيم 360 يحتوي على شقق سكنية ومكاتب تجارية وأيضا على فنادق. خليكم ويانا راح تشوفون كافة تفاصيل هذا المشروع، بس لا تنسون اللايك والسبسكرايب وتفعلون زر الجرس. راح نروح نشوف المجسم المصغر لمشروعنا مشروع تقسيم 360. هنا هذا المجسم المصغر لهذا المشروع، احنا نبعد دقيقتين فقط عن ميدان تقسيم، وعلى الشارع الموازي لشارع الاستقلال نبعد دقيقة واحدة. طبعا اللي جاي على اسطنبول وزاير منطقة تقسيم بالتحديد راح يعرف القيمة الاستثمارية لهذا المكان. راح نتحدث طبعا عن هذا الموضوع من خلال جولتنا وياكم بهذا المكان. ناخذ معلومات عن المشروع. تمتد مساحة المشروع على 20,000 متر مربع، مساحة البناء 165,000 متر مربع، واجهة المشروع بحدود 220 متر على طول الشارع. المشروع يحتوي على 659 شقة سكنية بأنماط مختلفة، تبدأ من 0+1 يعني استوديو إلى 5 غرف وصالون. طبعا أيضا تحتوي على 96 مكتب تجاري يعني أوفيس، و197 محل تجاري. المشروع طبعا يعتبر الفريد من نوعه في تركيا، وطبعا تلاحظون ضخامة هذا المشروع اللي هو باعتبار مدينة متكاملة. تعتبر تقسيم اليوم من أشهر الأماكن السياحية في أوروبا، وهي تابعة لمنطقة بي أغلو الواقعة في القسم الأوروبي من اسطنبول، وأصبحت قلب اسطنبول النابض ومكانا هاما يقصده الزوار والسواح، يجدون فيه التاريخ القديم الممتزج بالثقافة المعاصرة، ومركزا مهما للحياة اليومية والثقافية. الكثير يتساءل لماذا سمي تقسيم بهذا الاسم؟ كان ميدان تقسيم في الأصل النقطة التي يتم فيها تجميع خطوط المياه الرئيسية من شمال اسطنبول وتفرعها إلى أجزاء أخرى من المدينة، وقد تم إنشاء هذا الاستخدام للمنطقة من قبل السلطان محمود الأول في العصر العثماني. بالإضافة إلى ذلك يمكن أن تشير كلمة تقسيم إلى نوع من المقامات الموسيقية الارتجالية التركية الكلاسيكية. تشتهر تقسيم بالنصب التذكاري الذي يقع في وسط الميدان. تم بناؤه لإحياء ذكرى تأسيس الجمهورية التركية عام 1923، ولذلك تحتفل تركيا بالأحداث الكبرى فيه، منها ذكرى حرب الاستقلال وذكرى وفاة مصطفى كمال أتاتورك واحتفالات رأس السنة والأحداث الرياضية الهامة. نحت النصب من قبل النحات الإيطالي الشهير بيترو عام 1928.
هنا عندنا مباني يعود تاريخها لأكثر من 150 سنة. مثلا هذا البناء يعود تاريخه ل 120 سنة، وأيضا هذا البناء مبني منذ سنة 1830 ميلادي. طبعا المشروع هو عبارة عن تجديد للمباني التاريخية، يعني البناء اللي يحتاج لترميم فقط يرمم، أما البناء اللي ما يستطيعون ترميمه يتم هدمه وبناءه لكن بنفس الشكل والتصميم حتى يحافظون على تاريخ المدينة. مثلا عندنا هذول القسمين تم تهديمهم بالكامل وإعادة بنائهم بنفس الشكل والتصميم حتى مثل ما قلنا سابقا يحافظون على تاريخ المدينة العريق، لأن هنا في تركيا أو في حتى الدول الأوروبية القانون يمنع هدم الأبنية التاريخية أو الأثرية، فقط يتم ترميمها وإعادتها بنفس الشكل والتصميم. المشروع يتكون من 9 أقسام راح يتم تسليمها على مراحل. هذول القسمين هم المرحلة الأولى اللي تم تسليمها بالكامل، هي عبارة عن مكاتب أوفيس، وحاليا احنا متواجدين في هذه النقطة. احنا حاليا في بلوك المكاتب الاوفيس. هنا طبعا مثل ما تشاهدون السكيورتي، طبعا تلاحظون الكواليتي العالي المستخدمين بهذا المشروع. طبعا راح نشوفكم نموذجين. النموذج الاول هي مكاتب يعني مرممه تاريخيه ومرمميها، والنموذج الاخر هي مكاتب عصريه مودرن. طبعا هنا الدخول هو الكتروني. حاليا احنا في الكوريدور الموزع بين المكاتب. طبعا هنا مثل ما تلاحظون شلون معتنين الشركه بادق التفاصيل. هنا طبعا ورق حائط، وهنا الارضيه من الرخام، وهنا خشب، وايضا محافظين على الطابع الكلاسيكي لهذا المشروع. هنا طبعا نشوف المكتب، هنا مكتب مودرن، فهذا المكتب راح يسلم مثل ما هو، لكن فقط المؤجر اللي ياخذه هو يقوم بتشطيبه بنفسه. طبعا جميع هذه المكاتب مباعة، و95% من المستثمرين هم من الأتراك. هنا طبعا الواجهة باقية مثل ما هي، لكن فقط محدثيها، يعني هنا الشبابيك فقط تم تحديثها وباقية محافظين على تاريخ هذه الواجهة. هنا نشوف الحمامات الطابق. هنا طبعا مثل ما تشوفون شلون مستخدمين كواليتي جدا عالي، يعني هنا طريقة المغاسل والمرايا المستخدمة والإضاءة بالديكور يعني جدا ممتازة ورائعة حقيقة. طبعا هذا التراس الجميل اللي تشوفوه بالمساحة هذه الواسعة، هذا تراس مشترك للمكاتب. طبعا الشركة تركتها للزبون، ويعني لو أنا أبو شركة وعندي هيش مساحة، هذه مساحة واسعة، كان أستغلها وأقسمها مكاتب، بس الشركة بما أنه الشركة تفكر براحة العميل فتركتها لهم. احنا حاليا متواجدين في احد الابنيه اللي يعود تاريخها لاكثر من 120 سنه. طبعا حاليا احنا متواجدين في هذا المكتب اللي تشوفونه، هو تم ترميمه واصبح ايضا مقاوم للزلازل. هنا تشوفون السقف هذا الاصلي تركوه نفس ما هو، ورمموا هذا السقف بنفس الشكل ونفس التصميم وايضا نفس الالوان. هنا الباب، هذه القطعه هي القطعه الاصليه، وهنا هذه القطعه المجدده اللي تم ترميمها وتجديدها. هنا ايضا الخشب
تشوفون هذا الخشب أيضا تم تجديده، وهذه قطع البلاط، هذه القطع الثلاثة تم تركها بالأصل نفس ما هي، وهذه أيضا رمموها بنفس الشكل القديم. أما المرحلة الثانية فراح يتم تسليمها في نهاية شهر التاسع من هاي السنة، سنة 2020. طبعا هي عبارة عن شقق سكنية ريزيدنس، وبالإضافة إلى هذا الفندق. طبعا المطور لهذا المشروع هي شركة تشيلك هولدينج، اللي تعتبر طبعا من الشركات الكبرى ليس فقط في تركيا وإنما حتى في العالم. طبعا شلون يشتغلون على هذا المشروع؟ يشتغلون بالتعاون مع بلدية بيا أوغلو، وأيضا يستعينون بخبراء حتى يقدرون يطورون من هذا المشروع. المشروع هنا هو من ضمن برنامج حكومي لإعادة وتجديد أحياء منطقة بيا أوغلو، بحكم أنه تقع في منطقة ضمن المناطق السياحية في اسطنبول، وتحتوي تقسيم على واحد من أهم شوارع اسطنبول في الوقت الحالي، شارع الاستقلال. هو شارع للمشاة ويزوره يوميا حوالي 3 ملايين شخص، ويبلغ طوله 3 كيلومتر، ممتد على طوله العديد من المقاهي والمطاعم والماركات العالمية والمباني الأثرية والمعارض والمكتبات والسينما. يتواجد على جانبي شارع الاستقلال محلات للملابس والهدايا، كما يمتلئ الشارع ببائعي الذرة والكستانة ومحلات الحلويات والعديد من القنصليات، مثل القنصلية الأمريكية والفرنسية واليونانية والبريطانية، بالإضافة إلى متحف الشمع مدام توسو، هو أول فرع في تركيا لسلسلة متاحف الشمع العالمية مدام توسو، واحد من أهم متاحف اسطنبول، وقد افتتح في نوفمبر عام 2016. واحتواء الشارع أيضا على مول تجاري مكون من 5 طوابق و3 تحت الأرض. ومن أهم العلامات في الشارع وأصبح أيقونة لتقسيم هو ترام واي التاريخي الشهير، وهو ثاني أقدم خطوط المترو في العالم بعد مترو لندن عام 1863 ميلادية، حيث يعود هذا الترامواي إلى العهد العثماني، فهو موجود من عام 1874، وتم إعادة تشغيله عام 1990 لإحياء الجو التاريخي للمنطقة. ينقلك الترام من شارع الاستقلال مرورا بالنفق القديم في منطقة غلطة وصولا إلى برج غلطة الأثري، وهو أحد المعالم التاريخية العريقة في اسطنبول. لذلك تعتبر تقسيم من أهم المناطق للاستثمار التجاري بعد توافد الملايين إليها بقصد السياحة والاستثمار في مختلف المجالات. المرحلة الثالثة هي عبارة عن شقق سكنية بإطلالات داخلية على شوارع المشروع. طبعا راح تكون شبيهة بشارع الاستقلال وأيضا شوارع بشكتاش. أما المراحل المتبقية فراح يتم العمل عليها تباعا، والمشروع بأكمله سيسلم بحدود السنتين إلى 3 سنوات. طبعا راح نصور احنا بقية المراحل، وراح تشاهدون هذا لاحقا على قناتنا على اليوتيوب، قناة آرتو العقارية. احنا موجودين بالشارع الرئيسي الموازي لشارع الاستقلال، على الجهة اليمنى مباشرة. نوصل لشارع الاستقلال دقيقة واحدة مشي على الأقدام. مثل ما نلاحظ المسجد أمامنا، وهو المسجد الموجود في ميدان تقسيم، بس دقيقتين مشي على الأقدام نقدر نوصل لميدان تقسيم. نلاحظ هنا أكو قسمين أمامنا، هذول القسمين ريزيدنس اللي تكلمنا عنهم، راح يتم تسليمهم نهاية شهر التاسع من سنة 2020، والتشطيب في أواخره، والقسمين شبه جاهزين. هنا أمامنا مباشرة المبنى اللي تكلمنا أيضا عليه قبل، وهو أقدم مبنى في المشروع، مبني من سنة 1830. بصفة أكو واجهة تاريخية، في بعض الأحيان ما نقدر نحافظ على المبنى بالكامل. بهذه الطريقة شو نسوي؟ نهدم المبنى ونعيد بناءه بعد ترميم الواجهة، طبعا بالاستعانة بالخبراء. هذا الشغل شغل مو سهل أبدا.
أمامنا هنا ورا المبنى ننزل بعمق 30 متر بإضافة دعامات ونظام الزلازل، وبالإضافة إلى أنه إحنا نضيف باركينج بإضافة 6 أو 7 طوابق. في الجهة اليسرى من موقعنا مباني تاريخية مثل ما تلاحظون، الترميم متواصل والإنشاءات متواصلة. اللي يميز هذا المشروع أيضا هو شوارع هذا المشروع. طبعا طول هذا الشارع 1400 متر، وأكيد راح تكون بها الماركات العالمية والمقاهي والمطاعم. احنا حاليا في احد ازقة هذا المشروع. طبعا الشارع هذا مثل ما تشوفونه هو شبه مكتمل. هذه الجهة هي المرحلة الثالثة وتكلمنا عليها سابقا، هي قيد الانشاء، اما هذه الجهة فهي مكتملة. طبعا تشوفون انه هنا هذا البناء هو الشبابيك والحجر المستخدم وايضا الابواب. هذه طبعا هي ابنية جديدة، لكن هذه التفاصيل ظلوا محافظين عليها، وبالتالي يعني هذه المباني هي مباني جديدة لكن بنكهة تاريخية وتراثية. طبعا المحلات الموجودة في هذا المشروع هي مو للبيع فقط، للإيجار، وطبعا راح تكون بها ماركات وأيضا وكالات وماركات عالمية عملاقة. فبالتالي من راح يكتمل هذا المشروع راح يكون عندنا مركز تجاري مهم جدا وقريب دقيقة واحدة عن شارع الاستقلال، وبالتالي راح تكون هذه ميزة مهمة جدا بالنسبة للمستثمرين في هذا المشروع. مثل ما ذكرنا سابقا أنه المشروع في قلب تقسيم وشارع الاستقلال، الشارع اللي يزوره أكثر من 3 مليون شخص يوميا. فطبعا الباركات بهذه المنطقة تكون محدودة يعني ومزدحمة، فمن يوفر لنا هيك مشروع هيك بارك ضخم متكون من 6 طوابق ويستوعب 1000 سيارة، فتعتبر هذه ميزة جدا كبيرة للمشروع، خصوصا أنه متواجد في هذه المنطقة. أهلا وسهلا ومرحبا بكم بمشروع تقسيم 360. أول شيء أود تقديم الشكر لشركة أرتو العقارية التي وضعت ثقتها بمشروعنا مشروع تقسيم 360. مشروع تقسيم 360 هو من ضمن برنامج حكومي ضخم لإعادة إحياء منطقة باي أوغلو، ونحن كشركة تشاليك هولدينج المطور لهذا المشروع شركة لديها تاريخ كبير في العقارات وعدة استثمارات. يرجع تاريخ الشركة لسنة 1981 لمؤسسها أحمد تشاليك. للشركة أيضا عدة استثمارات في عدة مجالات مثل الطاقة، الكونستراكشن، المايننج وهي الحفريات، والتيليو كوميونيكيشن، وأيضا في الفاينانس. ولديها أيضا بنكين، أكتيف بنك وبي كي تي بنك. لديها عدة استثمارات أيضا في عدة دول، تقريبا في 17 دولة في 3 قارات، كما لديها عدة مشاريع ضخمة في عدة دول. كما لدينا أكثر من 27 ألف موظف. ونحن حاليا موجودين في تقسيم، مثل ما ذكرنا هي مركز اسطنبول. تقسيم ليست فقط مركز اسطنبول، هي أيضا مركز النقاط السياحية. بحكم تقسيم تكون هي متوسطة النقاط السياحية المهمة مثل نيشانتاشا، بشيكتاش، شارع الاستقلال، غالتا تاور، ونيشانتاشا وخلافه. هذا يعطي أفضلية الموقع، مثل ما أكد خبراء العقارات أن أهم شيء بالنسبة للاستثمار العقاري هو الموقع، وخاصة لما يكون الموقع في مركز المدينة، هذا ما يكون فيه طلب الإيجار كبير. وبالنسبة لموقع المشروع هو في مركز المدينة، وبنفس الوقت هو في مركز المناطق السياحية. ونحن لو نذكر أنه في السنوات الأخيرة ارتفع عدد السياح الأجانب إلى تركيا، حتى في سنة 2019 تقريبا زار
تركيا أكثر من 47 مليون سائح أجنبي، وأكثر من 13 مليون سائح أجنبي زاروا اسطنبول. ونحن بعملية بسيطة لو بنقسم 13 مليون على سنة على 365 يوم نجد أكثر من 35 ألف سائح أجنبي زاروا اسطنبول يوميا. ولما بنقول اسطنبول بنقول تقسيم. بنفس الوقت عدد الغرف الفندقية في هذه المنطقة لا يتجاوز 25 أو 30 ألف غرفة فندقية، وهذا الرقم لا يغطي عدد السياح. لهذا السبب مشروع تقسيم 360 أو ريزيدنس المشروع يوفر فرصة كبيرة جدا للمستثمرين ويتيح إليهم عائد إيجار ربحي ضخم يتجاوز 10% في بعض الأحيان. هذا بالنسبة لموقع المشروع وكميزة مهمة جدا. الميزة الثانية أنه هذا المشروع هو مشروع تاريخي، بنفس الوقت رح يصبح وجهة سياحية مثل نظام نيشانتاشا، بشكتاش وشارع الاستقلال بفضل شوارع تقسيم 360 بالشكل الهندسي الفريد من نوعه الذي هو يدمج الهندسة المعمارية الفرنسية الإيطالية بالمعمار العثماني والتركي الحديث. بخلاصة مشروع تقسيم 360 يعتبر مشروع كثير مميز وفريد من نوعه، فرصة كبيرة جدا للمستثمرين الراغبين لشراء عقار في منطقة تقسيم. ونحن بنعرف أن منطقة تقسيم ليس فيها أراضي أو أماكن شاغرة للبناء، وهذا بيعطي أفضلية لهذا المشروع. وفي الختام أشكركم على اهتمامكم بهذا المشروع، وإذا لديكم أي استفسارات تقدروا تتواصلوا مع شركة آرتو العقارية، وإلى لقاء قريب. وصلنا لنهاية جولتنا لهذا اليوم. تقبلوا تحياتي آني صفا المظفر وتحيات شركة آرتو العقارية، ولا تنسون اللايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس. إلى اللقاء. آرتو ريال استيت.